يا في محلى راديو عسلامة، اهلا وسهلا بكم. اليوم الجمعة 22 جانفي 2021 ماضي 3 ودرج على يا في محلى راديو. فرحان برشا اللي نعاودوا نتقابلوا، وان شاء الله هذا هو باش يكون الغونديفو نتاعنا كل نهار الجمعة من 3 ل 4 في اليو اف ام سبيسيال راديو كومبوس اون بارتناريا مع ستوديون كومبوس فرانس تونيزي. الحكاية الكل بعد شوية. حسن بالواعة يستنى تليفوناتكم على 31 380 ألف. برنامجنا كل جمعة سويعة تنجم تبدل حياة واحد منكم ولا عائلة كاملة. معلومة حكاية تنجم تحلك بيبان أكبر الجامعات في تونس في فرنسا والعالم. اللو يفهم سبيسيال راديو كومبوس نحكيو مع تلامذة متاع الباك، مع الطلبة، مع الأولياء. حديثنا يهم أي شخص ناوي يحل باب على اكبر الجامعات واليونيفرسيتي في العالم الكل. لي برود نتاع الجامعات يكونوا هنايا حاضرين معنا باش يعطيكم النصائح، يعطيكم كل الافكار الممكنه اللي تنجم تعاونكم. شنو هي الثنايا، شنو هي الصعوبات، شنو هي الحلول والتسهيلات. كل جمعه كما قلنا تلقاو معنا لي برود دو دومين باش يعطيكم فرصه كبيره باش تبدل حياتك معنا في الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس. نعطيو فرصه زاده للكلوب واللي اسوسياسيون في الجامعات التونسيه الخاصه والا العموميه باش يجيو يحكيوا معنا، يعطيو الافكار نتاعهم، يعطيو الخدمه نتاعهم. كل جمعه زاده نهزوكم مع حكايه شاب ولا شابه تونسيه سكسس ستوري معاهم، نتعرفوا كيفاش نجموا يشدوا ثنيه الفاكولتي الناجحه، كيف ارقام ومعلومات هامه برشا. وهذا كل يكون اون بارتناريا مع ستوديون وكامبوس فرانس تونيزي. هذاك علاش من الاول اللي تابعوا فينا زاد على الاف ام تي في، على الفيسبوك، على اليوتيوب، نقول لهم عسلامه، يعطيكم الصحه. نرحب اليوم بضيوفي ولي بارتنير نتاعنا. ملك بوزيري شيف دو بروجي ستوديو. عسلامه ملك. عسلامه، مرحبا، نورتنا. تعرف انه بدلت حياتك انه كل نهار الجمعه من 3 ل 4 لازمك تكون لنا، ما تجيش يدك فارغه، معلومات وحكايات. متفاهمين. يحضر معنا اليوم في الانترو بالطبيعه نتاع ليميسيون لو بروميير ابيزود نتاعنا اليوم، ولكن ايضا هو ضيفنا من بعد شويه حسني الدخلاوي مدير راديو مدير كومبوس فرانس تونيزي. مرحبا بك، في انتظار تعملوا لنا راديو زاد. عسلامه سي حسني، نورتنا. اقرب لنا شويه الميكرو سي حسني. مرحبا بكم. باهي خلينا نفسروا شنو هي الحكايه نتاع الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس. دونك كل نهار الجمعه سويعه كما قلت في الاول. شنو يصير في الجامعات؟ شنو هي الثنايا اللي لازم تدقوهم؟ نعرف اليوم كل بو وكل ام تقوم الصباح تخدم على روحها باش توصل صغار هكا ولا ولا لوبجيكتيف نتاع العائله التونسيه يوصل صغيره، وسورتو اليوم انه يبعث ويقريه في الخارج. بما انه اليوم التيم نتاعنا اللي يحبوا يتعرفوا من بعد شويه باش نحكيو على الدراسه في فرنسا. شنو هي الثنايا؟ شنو دور كومبوس فرانس؟ شنو ما لي ديلي؟ كيفاش تحضر دوسيك؟ شنو ما لي استوس؟ هل صعيبه انك تمشي تكمل قرايتك الجامعيه في فرنسا؟ دونك بعد شويه للي يحب يعرف اكثر تفاصيل. ما قبل هذه خلينا نتعرفوا على بارتنير نتاعنا استوديون. شو دورها؟ شنو هي استوديون بالضبط ملك؟ D'accord. Alors, بالنسبة للإستوديون, c'est une agence de communication spécialisée في l'orientation et le conseil les étudiants اللي يحبوا يعرفوا des informations على القراية que soit في تونس et à l'étranger. Donc voilà, نوفروا لهم les informations nécessaires الكل. هكاكا يبداو معناها نسهلوا عليهم، نقولوا نحن المأمورية خاطر ديما يتسائلوا زعما شنو باش نقرا، شنو باش نعمل من بعد. Donc احنا on leur donne toutes les informations nécessaires وهما الشوا يرجع لهم bien sûr لهم من بعد. قايلوا ما باش يحلوا بعد شويه في تطليع الاوراق والوثائق، عاد الاقل نسهلوا لهم اثنين، نكيسوا لهم. فما عباد مازالت تسال. اعطينا فكره يعني اليوم كما قلت انا قبل شويه، اي بو اي ام تسال يقول لك قرايه ولادي. دونك بيان سور سي تري امبورطون القرايه على الاخر. بيان سور بالنسبه لي بارون يبداو خايفين على اولادهم شنو باش يقراو، شنو مستقبلهم من بعد. دونك احنا ديجا نخدموا على السيكتور ادوكاتيف، نعملوا دي زاكسيون. لي زاكسيون نتاعنا يكونوا سو فورم دو سالون، دي تورني في لي ليسي اي لي زونيفرسيتي. هكاك نبداو من ديريكتومون لي ستوديون كهو. دونك عندنا زاد ان بورتاي اون لين خاطر جينيرالمون ماك تعرف لي بارون يبداو متحيرين على اولادهم، يقول لك ولدي شنو باش يتبع، اسكو باش يقرا هوني، اسكو نضمن له زعما برا خير
كبير فهمت. دونك احنا اون ريبون سور تو لي كيستيون معناها اللي قول قايل تو الدنيا تبدلت قبل شو تحب تطلع أستاذ معلم من بعد جات البريود نتاع المهندس الطبيب تو الدنيا تبدلت فما شعب جديدة فما شعب قصيرة كل في ساعة تقرأ عامين وثلاثة وتلقى خدمتك تعاونوهم انهم يختاروا مثال شعبة او بلاصة باش تحلوا ثنية للدومين الخدمة ديريكتومون دونك فما الكونساي هذا في استوديون فما الكونساي هذا احنا ديجا نشوفوا حتى ليتيديون كيما نقولوا نحن شنو غرامه شنو معناها في الباس طون اكومبانيومون كامل يعطيك الصحة معناها باش نشوفوه هو زاد باش يقول لنا مثلا إلي بلو سيونتيفيك ليتيرير باغ اكزومبل فهمت دونك نحاولوا نأطروه لو ماكسيموم بوسيبل باش من بعد لا ديسيزيون اللي باش ياخذها يكون خذا لا ميور ديسيزيون نروح على الاقل كيما نقولوا احنا نسهلوا اثنين دونك علاقتكم بالليزيتيديون عائلاتهم بالطبيعه ولكن ايضا بالجامعات الكليات بيان سور اكزاكتومون احنا ديجا البيوت نتاعنا احنا لي زانفورماسيون اللي باش نوصلوهم لليزيتيديون نوصلوهم كيف لي بارون نتاعهم حتى معناها لي بروفيسور معناها نحاولوا كما نقولوا نحن جينيرالمون نكونوا من نحن معناها الوجهه نتاعهم اللي باش يختاروها نسهلوها لهم لو ماكسيموم بوسيبل ان شاء الله. كل قايل هذا الكل باهي اما الدنيا مسكره وحجر صحي شامل وكونفينمون اش عملنا في هالعلاقه هذه في الكورونا ملاك اش عملنا يعني الدنيا كل تقلبت بيان سور خدمتكم نتصور زادت تبدلت شويه في ايامات الكورونا سي سور بيان سور ان فيت هي معناها بعد ما جاء الكوفيد 19 دخلت بعضها العالم الكل هو دخل بعضه بيان سور بالنسبه لنا نحن دونك مشينا في ثنيه اخرى الثنيه اللي مشينا فيها هي معناها بيسك نحن السبيساليتي نتاعنا نعملوا لي صالون لي زيفينمون اي تو سا دونك عملنا دي صالون فيرتويل دونك لانفورماسيون من اللي كنا نوصلوها للإتيديون معناها فاس ا فاس ولينا نوصلوا له في لانفورماسيون معناها سور معناها دي بلاتفورم بيان بريسيز وكل شيء الإتيديون ما ضيع حتى شيء في لي صالون هذوما معناها ولا لي كونفيرونس زاد فيرتويل اللي عملناهم يا با لونتون كل شيء من اللي بدات الكورونا عملناها سبيسيال اورينتاسيون الإتيديون كما قلت لك ما ضيع حتى شيء لانفورماسيون الكل توصل له ياخذ كما قلت لك ديسيزيون نتاعو معناها بقدره ربي فاسيلمون يلقى يعرف روحه وين باش يحط ساقيه سهلها تسهيل هذه ملاك تكون حاضره معنا كل جمعه في الو اف ام سبيسيال راديو كامبوس اما من الجمعه الجايه تجي نشدك فارغه جيب لنا معاك نومرو جيب لنا معاك معلومه وكادو لانه عندنا جو استناو بشويه تتوالفوا بالاميسيون باش نديو لكم دي فري دوسيي مثل اللي ناوي يعمل دوسي نجم عن طريق برنامجنا يحضر له تفهموا علاش خاطر يتكلف الدوسي وقت وفلوس دونك تابعونا كل جمعه اما 3 ل 4 على اي اف ام احلى راديو ومالك الجمعه الجايه الرونديفو نتاعنا يتجدد المهم ما تجينيش يدك فارغه لي زيتيديون والعائلات واصحابنا نتاع البرنامج نعمل كلوب فانا كان نتاع البرنامج نحب نفرح بهم انا كل جمعه نتفاهموا فيها الحكايه متفاهمين يعطيك صحه مالك بوزيلي شيف دو بروجي في استوديون دونك بارتنير نتاعنا في البرنامج خلينا تو نمشيو للتيم دو جور لو تيم دو جور توا وقت صلاة العصر في مدينة تونس مرحبا بكم اسبوعيا في الو اف ام سبيسيال راديو كامبوس نختاروا موضوع عنده علاقه بالحياه الطالبيه بالليزيتيديون الجمعه هذه حابين نحكيو على الدراسه الجامعيه في فرنسا بعد شويه نعطيكم حكايه 13078 شنو هو الرقم هذايا شنو علاقته بالحياه الجامعيه في فرنسا ضيفنا اليوم سي حسني دخلاوي مدير كامبوس فرانس تونيزي مرحبا بك سي حسني نورتنا اقربنا شويه للميكرو يا سي حسني يفضلك يا سي حسني نعمل في الديستانسياسيون مع الميكرو حسن جوست للعباد تفرجوا فينا في اف ام تي في باش تفهم وين علاش مانيش لابس البابات باسكو يا اسي دو ديستانسياسيون لنا دونك محترمين المترو ونص هنا في اي اف ام وتعرف اليوم رجعت بعد عام ونص من للي لايف دونك اون بون كومباني مرحبا سي حسني دونك ديريكتور كامبوس فرانس تونيزي وفرانس الومني اي هكا ولا لا؟ الومناي اللي يحبوا ينطقوها باللاتينيه اما خلينا في كامبوس فرانس تونيزي دونك بارتنير معنا اسبوعين اما بخلاف انه بارتنير هام ورئيسي في البرنامج نتاعنا خدمات والاف من الطلبه التوانسه يتعداو بكم سنويا نحكيو على 4000 فيزا
في العام تتعطى لطلبة توانسة ماشيين يقراوا سواء بداية يعني حياتهم الجامعية وإلا في الدوزيام موتي دو باركور بور دي دكتوراه. فما إقبال من التوانسة على الدراسة الجامعية في فرنسا قبل ما ندخل في تفاصيل كامبوس فرنسي سي حسني؟ فما إقبال كبير حسان. فرنسا هي سي لا بروميير ديستيناسيون تاع الطلبة التونسيين اللي يختاروا الخارج باش يكملوا ولا يبداوا كيف ما قلت انت الدراسة الجامعية نتاعهم. وكل عام عندنا ابوبري 4000 étudiants جدد ينضافوا للطلبة اللي ديجا موجودين في فرنسا. دونك الطلبة التونسيين في فرنسا يمثلوا أول جالية أجنبية خاصة إذا نحسبوها بالغاسيو نومبر دابيتان موجودة في فرنسا. ربما اللغة تسهل شوية. دونك أول حاجة ربما تجي في فكر واحد تونسي يقرأ باك ولا عائلة وطبيعته احنا نحكيو بالفرنسي وقرايتنا بالفرنسي الأسهل تقول أنت سي حسني سي لو شوا ما نحبش الايفيدون ايديال يعني ما اللي فيها أقل صعوبات خلينا نقول. لو بلوز ايفيدون حسين تعرف مارسي تونس سي ابوبري ساعة بالطيارة. ثم لو سيستيم d'enseignement supérieur français هو نفسه السيستم LMD اللي موجود اليوم في تونس. ثم ما يخفاش اللي التقارب اللغوي والثقافي يخلي فرنسا تكون بالطبيعة إضافة للي رابور الكبار اللي موجودين تاريخيا واقتصاديا ما بين الزوز بلدان انه فرنسا تكون une évidence enfin quasiment une évidence بالنسبه للطالب اللي يسعى باش يكمل دراسته في الخارج. عادة وقتاش يبدا وميسالش مليك بربي منك انت زاد عندك كونتاكت مع الطلبه ومع وقتاش تنبت فكره الدراسه في الخارج عند التلميذ التونسي؟ عامة الباك قبل بشويه انت في العباد اللي حكيت معاهم ملاك يعني ما جينيرال وقتاش يبدا يفكر في انه يخرج الخارج يقرا؟ ان فيت هي ليتيديون ساعات تتيح في بيش هو ديما كي تجي باش تخرج انت تحب تلوج تقرا في معناها الاترونجي. دونك اول حاجه في فرنسا اول حاجه تعملها لازمك تجي على بكري لازمك تجي على بكري باش تاخذ لي انفورماسيون الكل باش تعرف روحك. فما دي دات بيان بريسيز فما حاجات معناها لازمك تعرفهم الافونس باش تخلط انت تكمل معناها تلقى معناها الحلول في الوقت معناها اللي حاجتك به معناها. وهنا يجي كامبوس فرانس تونيزي دونك جوستومون ما عملتوش انت ولا فكره بور ان بتي سونداج وقتاش جاتك فكره انك تخرج تقرا في الخارج؟ تكون فكرة جيدة. نعرف أنه وقتاش تنبت الفكرة هذه في راسها يعني أن إليف في 5 أني في الباك في 6 أني. هو جينيرالمون يفو دير حسن اللي لو بروجي أساسا سي ان بروجي نتاع العائلة مش نتاع الطلبة كاو. ولو أنه اليوم avec les réseaux sociaux ou internet ou l'accessibilité نتاع المعلومة on a affaire à des publics de plus en plus jeunes اللي بداوا يهتموا بالدراسة نتاعهم الجامعية بالطبيعة في عمر صغير. تبقى بون ابخي نحن نتوجهوا بالمعلومه على خاطر الكامبوس فرانس زاده وتنرجعوا لهم بعد. واحده من المهام نتاعها اون دي ميسيون نتاع كامبوس فرانس هي لا بروموسيون. مي لا بروموسيون ما نبداوهاش بكري برشا على خاطر كامبوس فرانس سي اوسي دي بروسيدور اجراءات اداريه. ابقى معنا سي حسني دخلوا ونخرجوا بيب احنا بعد شويه نرجعوا. شنو هي كامبوس فرانس؟ شو دورها في حياتك انت اليوم تقرا باك وناوي تكمل قرايتك في الخارج والا كطالب اليوم في الجامعه التونسيه وتحب تعمل ماستر ولا دكتوراه في فرنسا؟ وشنو هي علاقه هذا كل ب 13078 الشيفر اللي اخترناه لكم؟ هذا الكل بعد شويه في الو اف ام سبيسيال راديو كامبوس. اف ام على راديو. اهلا وسهلا بكم. اليوم الابيزود الاول نتاع الو اف ام سبيسيال راديو كامبوس نحكيو فيه على الدراسه الجامعيه نسهلوا لكم حياتكم وثنيتكم. ضيوفنا اليوم سي حسني الدخلاوي مدير كامبوس فرانس تونيزي. علاش تونيزي يا اخي؟ لازم نزيدوها هكاك. فما كامبوس فرانس عشنا كوريا المغرب شنو هي بالضبط؟ فما حسن فما بلو دو 126 اسباس كامبوس فرانس في الفام plus de 126 باش نكون plus précis بلاد في العالم فيهم des espaces campus France avec à peu près 260 espaces campus France في العالم. يعني فما كيف ما فما campus France تونيزي فما campus France États-Unis Japon كوريا. فما في كوريا. اي بي ما فما مشكله. تو انتم نعرفوا المقر نتاعكم موجود شارع جو بدوني لادريس شارع باريس وسط العاصمه. سي حسني قال لك المخرج نتاعنا دور لنا شويه اغزر لنا باش تقابل الكاميرا خاطر العباد تفرج فيك. دونك دور شويه في الكرسي فوالا قرب الميكرو. تبدلت الدنيا راه راديو يشوفوك زاد في اللايف راه يفهم تي في عايش شو حتى عندنا لي بلان يتبدلوا. اي خلينا نرجع. تو انتم موجودين شارع باريس
في الانستيتو فرونسي كوبيراسيون ايام طلب في الجنوب وتوا فما مشكل نتاع تنقل. طبعا نرجعوا لوضعيه الكورونا كيفاش تعملتوا مع ايش نعمل انا نقعد هابط لتونس ندبر وين نبيت. قربتوش انتوما للزيتيديون والعائلاتهم؟ الوغ ساعه ديجا جغرافيا نحن موجودين سور 3 سيت في تونس في سوسه وفي صفاقس. دونك بالنسبه للجنوب صفاقس الكوفر لا ريجيون دو سود. لكن اليوم حسان كيف ما انتم في الاستوديو و اف ام تي في و digitalisation Campus France زاد وبارتير من السنه سبيسيالمون الكومباني هذيا دخلنا للديجيتاليزاسيون نتاع البايمون والديماتيرياليزاسيون نتاع لي بروسيدور نتاعنا. اليوم الطالب براتيكمون ما عادش حاجته باش يتنقل ان توكا بلو كوم افون على خاطر ابارتير من الكومباني هذه الطلبه ولاو لي بروسيدور نتاعهم الكل براتيكمون يتعاملوا اون لين depuis chez eux من ديارهم. Donc sinon c'est une procédure اللي ما يستحقوش réellement انهم يكونوا موجودين في السيت physiquement لانه زاد عندهم la possibilité d'envoyer leur dossier de candidature par la poste. وعلى خاطر وهذا الناس اللي ما تعرفش Campus France c'est une procédure de candidature اللي تصير sur une application en ligne. احنا باش نفهموا اكثر الحكايه هذيا ونذكركم تيم تاعنا اليوم هو الدراسه الجامعيه في فرنسا. مشينا جوستومون الكامبوس فرانس تونيزي ولقينا الطلبه لقينا عباد تحلم بالحكايه هذيا وسالناهم علاش جيت لهنا علاش تحب تكمل قرايتك في فرنسا شكون عطاك كيفاش حضرت الدوسي. هات نسمعوهم. Allô IFM. Salut, je me présente, اسمي راني بن عمارة. j'ai 18 ans نقرا في الهوارية ليسي سكوندير الهوارية. علاش نحب نمشي نقرا في فرنسا؟ داكوغ فرنسا ديجا معروفة عندها أحسن إتابليسمون مستقبل مضمون كل شيء متوفر لك غادي دونك لقيتها أحسن حاجة وأقرب بلاصة ليا أنا باش نمشي نقرا غادي باش نضمن مستقبلي. وديجا لي زيتابليسمون اللي نحب نمشي نقرا فيهم كاين في فرنسا. لقيت فرنسا أحسن حل وإن بليس عندنا كامبوس فرانس والكل دونك سهلت لي المرحلة نتاعي وسهلت لي البروسيدور. أنا اخترت تولوز واليون بلاصه معبيه باهيه فيها كل شيء متوفر لي. ديجا ان فيت صاحبت امي هي اللي قالت لي على الكامبوس فرانس وقالت لي على الحاجات هذوما وصحابي كاملوا شجعوني دونك فوالا في نهارين حسيلو كملت البروسيدور نتاعي جي فاليدي مون دوسي توت ايتي بارفي اي فرانشمون جو ترو ايمي معناها الكامبوس فرانس والبروسيدور والكل. Moi c'est Nogo Brice, titulaire de master en génie informatique à l'école FMC, mon plaisir de Tunis. La raison ou les raisons principales qui m'ont fait me tourner vers une formation en France sont d'abord la facilité au niveau de la langue parce que la langue du côté de mon pays natal est la même que celle qui est parlée en France. En plus de cela, je peux encore citer une fois l'avantage au niveau de la formation parce que l'école vers laquelle je me suis tourné offre une formation qui cadre avec ce pourquoi, bien ce vers quoi je vais me tourner demain. Donc ces deux raisons principalement ont été les moteurs de mon choix. عسلامة أنا ملك. علاش نحب نمشي نقرأ في فرنسا؟ على خاطر فرنسا هي بلاد متطورة ومتقدمة وسورتو أنها قريبة لنا معناها نجموا نروحوا فيها في أي وقت ونجموا نمشوا معناها ماناش مستحقين سوايع كبيرة في الطيارة وزيد اللغة نتاعها معناها نقراو فيها نحن وقرايتنا معناها نحن في الليسيات الكل كان نقراو لي ماتيغ دو باز الكل بالفرنسي معناها مانيش باش نلقى صعوبة جملة واحدة أني باش نتأقلم وكل شيء. أنا الحق عندي روان وستراسبورغ بالنسبة لي أنا ضم دي بتيت فيل وانا بويسك نعيش في بيت فيل نحب العيش هذيك نحب نمشي للبلايص هذيك وعندي شكون سورتو غاديك وتعجبني معناها الزوز بلدان هذوما يعجبوني على الاخر. ومنين خذيت المعلومات تو نحن في عصر التطور معناها جوست كليك على اليوتيوب تلقى كل شيء معناها تتفرج في فيديو تلقى كل شيء اللي حاجتك به كلك تلقاه. الو اي اف ام. الو اف ام سبيسال راديو كامبوس مرحبا بكم حتى الاربعاء على اف ام احلى راديو 3 اسباس في تونس سوسه صفاقس وتونس العاصمه. نحكيو اليوم على طرق الاسهل باش تمشي تكمل قرايتك في فرنسا. نحكيو على القرايه الجامعيه بالطبيعه. ضيفنا سي حسني دخلاوي مدير كامبوس فرانس تونيزي. مرحبا بك سي حسني مجددا. دونك من بعد لانه لقينا طلبه افارقه دونك نفهم انه ما يلزمش يكون تونسي برك نجم اي شخص مقيم في تونس يتعدى بكم انتم مثلا ولا كيفاش تم العمليه؟ هي الاجراءات نتاع كامبوس فرانس حسان تهم التونسيين وكل مقيم في تونس
Donc même les étudiants subsahariens وسمعنا un témoignage نتاع واحد منهم يتعداو بينا où il représente à peu près في les dossiers de candidature 10% من les candidats اللي يتعداو بينا c'est des étudiants subsahariens قاعدين يواصلوا في دراستهم في تونس. حاجة هما يعني لازم نتعدى بيكم أنا كتونسي نحب نقرأ في الخارج وإلا هل هذا شرط تحطوا الجامعات الفرنسية مثلا شنو دوركم بالضبط في الحكاية هذه أنتم تفلتروا الدوسيات تفاليديوا الدوسيات كيفاش تم خلي العباد تفهم قنصلية أنتم سفارة أنتم برشا أسئلة هكا عند العباد يعني سورتو العباد اللي تبع الحكاية وتحضر في ملفاتها توا تفهم أنه le passage devient obligatoire تقريبا بكامبوس فرانس. Alors déjà باش نجاوبك على السؤال هذا لازم نفسر شنو كامبوس فرانس. كامبوس فرانس c'est un service public فرنساوي موجود في l'Institut français Tunisie ou rattaché de l'ambassade de France في تونس. On n'est pas une agence, on n'est pas une société, on est un service public فرنساوي. D'accord. والسيرفيس نتاعنا تابع لوزارة الخارجية الفرنساوية. Alors الجامعات باش نبسط أكثر ما يمكن الفكرة الجامعات الفرنساوية les universités françaises اللي يحبوا يجيوهم دي كانديدا من الخارج ما همش بشرطه مؤهلين مثلا نعطي على سبيل المثال l'université d'Aix-Marseille وقت اللي جاها دوسي كانديداتور من كوريا الجنوبية اللي كنا نحكيو عليها قبيلة ولا من نيبال ولا البرازيل ولا الكامرون لو كونساي بيداغوجيك نتاعها ماهوش بشرطه مؤهل باش ينجم يفهم لي نوت ولا يلانتربريت لي ديبلوم ولا لي زيكيفالونس ولا يقيم الدوسي دو كانديداتور ولذا فما دي اسباس كامبوس فرانس موجودين فين موجودين السفارات الفرنساويه في الخارج الكل تلقى ان اسباس كامبوس فرانس لو سيرفيس هذايا هو لو سيرفيس بار لوكيل لي ستوديون اللي يحبوا يطلعوا يواصلوا دراستهم في الجامعات البوبليك وجزء من البريفي ils sont obligés de candidater لازم عليهم يترشحوا عن طريق la procédure Campus France. الجامعات الفرنساوية ما تدرسش الترشحات نتاعهم إذا ما يتعداوش بالبروسيدور Campus France. فما سؤال محرج شوية بالكش يعني لافي نتاعكم il est décisif يعني اليوم إذا نحكيو على 4000 فيزا تتعطى لطلبة توانسة ماشيين يقراو في الخارج سنويا الرأي متاعكم محدد في إنه ياخذ فيزا إتيديون وإلا لا؟ Alors المسألة نتاع لافي هي مسألة ديما تعاود ترجع حسان وسيت يمكن فرصة باش نديميستيفي شوية مسألة لافي كامبوس فرانس. Alors كامبوس فرانس شنو الدور نتاعها؟ كامبوس فرانس كيف ما كنت نفسر توا تدرس الملفات هذه وتتأكد من لوثنتيسيتي نتاع لي دوكيومون اللي متقدمين نتاكدوا من سلامه الملف من حيث لي دوكيومون لي جوستيفيكاتيف المطلوبين من الجامعات ولكن زاده نعديو دي زونتروتيان للي كانديدا. علاش نعديو دي زونتروتيان؟ على خاطر الجامعات هذه زاده واحده من الميسيون تاعنا نحن نعوضوا الجامعات في البارتي نتاع المقابلات نتاع لي زونتروتيان مع لي ستوديون. C'est des entretiens de motivation. Alors, l'entretien de motivation, au كلام ياسر يرجع وياسر يتعاود انه فما نافي كامبوس فرانس هو اللي يحدد انه الحصول على التأشيرة للدراسة بالخارج والا لا. En fait, l'entretien اللي تعديه كامبوس فرانس هو حسان انه on rapporte سامحني الكونتوني نتاع l'entretien للجامعات. دونك يجي طالب بعد ما يتم الاجراءات نتاعو الكل نتاكدوا من سلامه الوثائق وغيره ثم نعديو لونتروتيان دو موتيفاسيون وين زاد ما فيهش سر. لونتروتيان دو موتيفاسيون دايوغ فما في انترنت الطلبه اللي نجموا يدخلوا كيف ما كنت نسمع قبل في التيمونياج نتاع الكانديدات اللي سالتوها قالت تحكي على يوتيوب وتحكي على الانترنت. دونك فما دي توتو فما اليوم ماهوش سر لونتروتيان كامبوس فرانس باش نسالوك شنو الباركور اللي عملته علاش اخترت الجامعات هذه شنو ناوي تعمل بالشهيد هذوما اكسيتيرا. نحن لو رول نتاعنا انه اون رابورت لي ريبونس اللي يعطيهم الطالب ونحطهم في الملف هذاك اللي باش تم بعد دراسته من قبل الجامعات الفرنسيه. لكن الديسيزيون
ماهيش نتاع كامبوس فرانس. لا ديسيزيون ترجع للجامعه بالقبول او لا بالنظر للاجوبه نتاع المترشحين. على ذكر لي زونتروتيان ان شاء الله استناو في الجمعات الجايه من الو اف ام سبيسيال راديو كامبوس. فما مؤسسات في تونس تنجم تحضر لك هذا الكل وتعمل لي زونتروتيان هذوما تحضرهم لك بالكوتشينغ بدي كوتش بعباد. اون فو بريبار دي سوربريز لي سومين بروشين. استنينا نعطيكم لي زادريس وين تنجم تمشي. هالملف هذايا ملف صعيب في الاخر سي حسين. خلينا نكون يعني سي اون ديسيجن هامه بالنسبه للطالب ولا بالنسبه للجامعه اللي باش يمشي لها والا حتى لكم انتم كمؤسسه. خلينا نقولوا الفلوليان بين الزوز. هو حسين خليني نقول مش على خاطر تو الناس اللي باش تسمع باش تقول بون سي ايفيدون بالنسبه الكامبوس فرانس انه دوسي كامبوس فرانس سهل. لكن ليه دون لابسولو كان باش نجاوب على السؤال هذايا راهو الملف سهل برشا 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 حسين. كان باش نعطي اون بيتيت كومباريزون انا ياسر نحب نعملها وقت اللي سورتو كون جو بريزونت لي بروسيدور كامبوس فرانس وقت اللي نتنقلوا في المؤسسات ولا في الجامعات ونحكيوا على لي بروسيدور نتاعنا نجموا نمثلوها شويه بان كونت فيسبوك. الوغ لو كونت كامبوس فرانس ان ليني سي ان كونت حاجه ما فماش ما اسهل منها. il suffit juste de scanner des bulletins de notes ou les diplômes نتاع المترشح. فهمتوا باش نعمل ان بيتي ريزومي ثم تختار ابارتير من الكونت عندك اكسي لان كاتالوج دو فورماسيون. تختار لي فورماسيون عندك عدد معين تاع دي فورماسيون واليوم ظهر لي سورتو خاصه بعد البريود كوفيد الناس الكل ولات ان بو فاميليير دي achats ou des paniers وقت اللي يعملوا des achats en ligne. C'est le même principe. Vous allez remplir un panier de formation et une fois que vous avez validé le dossier en choisissant les formations et en scannant les documents, تعملوا une validation تاع dossier. On réceptionne le dossier Campus France نحن ونعديو l'entretien اللي كنا نحكيو عليه قبيله. المساله الكل تتلخص في الشيء اللي كنت نقول فيه توا. بسيطه الحكايه بسيطه وسي سامبل كو سا. ايام هذا نجموا نعملوه طول العام. فما دي بيريود فما دي دات فما دي كومباني. دونك اليوم انا نسمع نمشي غدوه نحط الدوسي نتاعي والا فما تواريخ محدده. الوغ فما حاجتين لازم نعملوا لا ديفيرونس ما بين حاجتين. ما بين لي دوسيي دو كانديداتور اللي كنا نحكيو عليهم قبيله للناس اللي يحبوا يترشحوا لدخول الجامعات العموميه في فرنسا. وهون عندنا بالطبيعه ان كالندريي. سي ان كالندريي اللي حدوه الجامعات ومدارس المهندسين وغيره. الكالندريي هذايا عنده يبدا جينيرالمون ديبي ديسمبر ويوفى في مارس بالنسبه للباك بلس 2 اي بلس. وبالنسبه للباك بلس 1 نحكي على البروميير اني دو ليسانس و لي ايكول داركتيكتور سي على مي جانفي. لو تيب الثاني نتاع لي دوسيي اللي يجيو للكامبوس فرانس هما الناس اللي ينجموا يتحصلوا وهذوم زاد موجودين. الطلبه هذوما زاد موجودين اللي يتحصلوا على دي بري انسكريبسيون في جامعات خاصه ولا في مدارس خاصه في فرنسا. وبالنسبه للكاتيجوري هذه ينجموا يجيو في اي وقت لانه ما فماش ان كالندري كي تمبوزي. قلت لنا بالنسبه للباك بلس 1 نص جانفي سنه سبيسيال شويه راهو في تونس على الاقل. يعني انتم بيدكم تخدموا بالتناوب. يعني عندنا كونفينمون جينيرال ايامات التالي. شو عملتوا فيهم هذوما؟ يعني اذا الظروف تفرض عليا انا ديلي يبعد عليا ولا ما نخلطش عليه عملتوا حاجات استثنائيه سنه؟ طبعا نرجع للظروف عموما في الكورونا. الوغ الحاجات الاستثنائيه كما قلت قبيله واحده من الحاجات الاستثنائيه انه ولينا ناخذوا لي فري دوسيي اون لين قبل لاسباب تقنيه. لي فري دوسيي كامبوس فرانس كانوا جوست يخلصوا بالشيك حسن ابارتير من السنه والكريز كوفيد خلاتنا نسرعوا شويه في الاجراءات هذه نتاع ديماتيرياليزاسيون. اون ديماتيرياليزي لو بايمون. يعني اليوم الطالب من دارو ينجم يعمل الملف نتاع الترشح نتاعو ويخلص لي فري دوسيي من غير ما يتنقل للكامبوس فرانس. دونك هذا اجراء من الاجراءات اللي حاولنا بها اون ايفيت لي راسمبلمون اون ايفيت لاتروبمون تاع لي كانديدا
في les espaces campus France. يبقى سؤال اخر، اذا انا مثال نقرا على روحي وشادد روحي في القرايه مع عائلتي وما يحبوا يحضروا لي الدوسي، نجم بابا امي اختي واحد من العائله يهز لي الدوسي نتاعي؟ جوستومون احنا سالنا ولي لقيناه الغادي موجود عندكم في كامبوس فرانس تونيزي على الموضوع هذا. هات نسمعوا شهادات اخرى من الناس هي والا افراد من عائلتها يحبوا يكملوا قرايتهم في فرنسا. Allô, Bonjour, je suis Yannick Marcel Guégan. Actuellement, je suis ingénieur et informaticien, option système et réseau, nouvellement sorti de la faculté Mon Plaisir de Tunis. Alors, concernant la France, plusieurs raisons m'ont motivé à pouvoir choisir la France. D'abord, la reconnaissance de mon pays d'origine à l'égard des diplômes français. La facilité pour nous, étudiants ressortissants camerounais, de trouver un emploi dans une entreprise de télécommunications dans notre pays d'origine. Ensuite, les motifs tels que la qualité des études en France font partir également de ces projets qui nous ont motivés. اسمي أنسة، donc ça fait 5 ans من 2015 خذيت الباك نتاعي في تونس ومشيت نقرا في فرنسا. خويا سني il passe le bac, donc انا je lui ai conseillé باش يعمل la procédure نتاع campus France هكاك il me rejoint. bon انا j'ai pas eu l'expérience نتاع نقرا في تونس وكل، اما معناها صحابي وكل اللي شفتهم يقراو la plupart خرجوا malheureusement خاطر le système نتاع l'universitaire في تونس il est pas très recommandé. Donc je pense que ça fait toujours une expérience. Il découvre de nouvelles cultures, de nouveaux horizons. La qualité à l'étranger, je pense malheureusement pour notre pays, mais ma femme a plus d'opportunités d'évolution. والله انا اخترت 3 بلايص، بواتي وبريست ولافغ، وبحكم عندي مي كوزان يسكنوا في البلايص هذوك، فهمت يعني كوتيك السكنه والواحد ولا ديباناج مثلا في مصروف ما فما وين اخطا، يعني الكونت بلوكي ولا البريزون شارج، يعني هكا فما كيما نقولوا احنا عبد معاه كي سيبورتيك فماك. باش نعمل الديبو تاع الدوسيي كامبوس فرانس البنتي، هي ناويه تعمل دي زيتود اون ميديسين. لا سول ديفيكولتي الحقيقه هو في استخراج الوثائق من تونس، معناها ديما احنا عندنا مشكله في مالوزمون في الاداره التونسيه اللي خاصه المعاهد الثانويه ما عندهاش لي بولتان متوفرين في وقتها. كي تقول له اعطيني لي بولتان تاع الباك موان 1 باك موان 2 تاع 3 ولا 2، انا نصيحتي للاولياء انهم لي بولتان تاع اولادهم يستحفظوا عليهم ويعملوا لهم بواد ارشيف عندهم في ديارهم ويخليوهم على ما ياتي، خاطر باش يستحقوا لهم اهم حاجه هي لي بولتان تاع لي زاني اللي سابقين البكالوريا. فوالا. الو اي اف ام. ولا يعطي صحة الولي، يعني قال لكم بالنسبة اللي ناويين ولادهم يمشوا يقراوا في الخارج خبيوا لي بولتان، تلقاو مشاكل في تلميذ الوثائق عادة. يعني شو الوثائق اللي بدون يقسين في الدوسيات سي حسني؟ Alors généralement على قد ما يكون الطالب متقدم في الباركور نتاعو، on va dire des doctorants par exemple، وجينيرالمون عندنا الطلبة اللي كانوا تعداو بدي بريبا يضيعوا حسان، يضيعوا بون. نحن نحاولوا باش نكونوا بالطبيعه متفاهمين، لكن اللي نحبوا زاد نفهموا للطلبه اللي راهو لو دوسيي اون نيسي با ديتر معناها بسيكو ريجيد، خليني نقول على الكومبليتود نتاع لي دوسيي، خاطر في الاخر لا فيناليتي انه الدوسي يوصل للجامعه كامل. صحيح. من مصلحتنا انه لي دوسيي اللي يتبعثوا من كامبوس فرانس تونيزي حسان، باسكو سا اوسي سي ان باري بالنسبه لنا، انه كامبوس فرانس انه ما يترفضوش، وانه يكون عندنا احسن تو نتاع اكسبتاسيون ما بين لي اسباس كامبوس فرانس الاخرين الكل، خاطر حسان خليني نقول هنايا اللي فما كونكورونس، فما بيتيت كونكورونس ما بين لي اسباس. وخليني نقول لك اللي كامبوس فرانس تونس حسان اللي في بارتي دو توب 3 4 في ال 126 اسباس اللي كنت نقول لك عليهم قبيله في العالم، من حيث لي ريزولتا ومن حيث الاكسبتاسيون. برافو ليكم زاد ليزيتيديون لي زيليف اللي يدقوا بيبانكم. ونصيحه ليكم انتم راهو باش توصلوا مرحله في عمركم، عمري عمر حسني ولا عمر عباد اخرين، باش تبدا
تحسر على ما عندكش بولتان ولا كارني نتاع الابتدائي. دونك بالنسبه لي بارون خبيوهم الورقات، ما تعرفش نهار باش تستحق بولتان نتاع 5 اني ولا نتاع 6 اني ولا غولفي نوت نتاع البروميير اني فاك. يعني خبي عندك ما تخزن بواد دارشيف ولا خبي في البنك وين تحب انت. راي وثائق ساعات تظهر لنا بسيطه جو بيغي تو باش نسترجع كارنيه نتاع عام 6 اني بريمير انا ولا عام 5 اني. دونك وزيد كوم سي با ديجيتاليزي من الجهه الاخرى وزاره التربيه ولا وزاره التعليم العالي ما تنجمش تاخذ اون كوبي ديجيتال من الوثائق نتاعك، تولي مشكله كبيره. انتم تتلهاو زاده بالتيست نتاع اللغه لانه جات برشا اسئله اليوم سي حسني. دونك اللي باش يقرا في فرنسا لازم يكون عنده نيفو باهي نتاع فرونسي ولا زملائكم. Alors, هما زملائنا حسن c'est le centre de langue de l'Institut français Tunisie, لكن pas que. ما aujourd'hui نزاد les alliances françaises à partir من عندنا عام ولا اثنين توا دخل le réseau des alliances françaises اللي ينجموا الطلبه نتاعنا يعديوا لي تيست اوبليغاتوار عندهم، لانه حاجه ما قلتهاش انا قبيله في الكونستيتيوشن نتاع الدوسي دو كانديداتور حسن فما اون بيس اللي بلاش بها مش ممكن انه نقدموا ترشح نتاعنا. تعرف حسن ما عندنا حتى كونديسيون براتيكمون لا نتاع عمر لا نتاع ريزولتا باش نجم تقدم الترشح نتاعك. دونك انا وياك زاد حسن نجموا نقدموا ترشحات. ناوي انا راهو على فكره باش نكونوا واضحين. دونك مرحبا بك حسن. دونك ما فما حتى كونديسيون نتاع عمر ولا نتاع ريزولتا. لا كونديسيون الوحيده اللي عندنا هي لا كومبليتود نتاع الدوسي، انه الدوسي يكون الوثائق اللي مطلوبه كامله. الوثائق هي كيما انت كنت تقول توا هي لي بولتان دو نوت ولي ديبلوم وغيره، وخاصه لو تيست دو لونغ. سون تيست دو لونغ il n'est pas possible de candidater. D'accord. Donc بالنسبه للتيست دو لونغ في l'Institut français Tunisie وكيما في 13 سيت اخر في الجمهوريه التونسيه موجودين لي سونتر دو لونغ. هما كيف معناها سي ان سيرفيس كيفنا نحن اللي هو سي ان سيرفيس بوبليك فرنساوي يعنى بالمساله هذه. و on est obligé, quand on veut candidater à travers Campus France, de passer ce test. واضح. نستغل الفرصه شو محلاها الباس هذه تعديها لي نعدي انا باس اخرى. ملك نحكيو جمعه جايه على التيست، نسهلوا للعباد كيفاش تحضر زعما التيست نتاعها شنو مثنيه. فماشي طريقه في الانترنت عن طريق مؤسسات بريفي كيفاش نجم نبرمجوها جمعه جايه قدره الاله. ولا هاكم ملك جمعه جايه ان شاء الله ستوديون تحكي لنا عليه التيست نتاع اللغه الفرنسيه. قداش النوت مينيما ولا الوغ هو حسن فما ان كادر كومان نجم باش نسهل نبسط. فما اون اشيل نتاع ايفالواسيون بور لي تيست دو فرونسي. فماش نوت يعني ماهيش نوت، هي سي اون ابريسياسيون. فما النيفو A1 A2 B1 B2 C1 et C2. فما 6 échelons نتاع appréciation نتاع évaluation qui correspondent respectivement le niveau débutant, intermédiaire ou avancé. نحن ما فماش معناها مهما يكون النيفو il suffit juste d'avoir le test باش نجم تصب الدوسيي. من بعد الجامعه هي اللي تعمل الابريسياسيون هذيا. وبالطبيعه الجامعات فما جامعات يحدوا في اللي بريروكي نتاعهم شنو هو النيفو المطلوب. وجينيرالمون ça se situe autour du niveau B2 اللي هو النيفو متوسط. تنفسروا تلي تنعملوا حلقه ديجا مليك هاو تفهمنا من الجماعه هذيا قلنا من اول الحلقه ما تجيناش يدها فارغه. ديزاستيوس الجمعه الجايه كيفاش نسهلوا على العباد حكايه التيست هذايا ديجا. وفماش ديزاستيوس على الانترنت. فماش انا مثال نحب نمشي نحضر روحي للتيست. فماش سوسيتي في تونس ولا بلاصه ندق بابها باش نمشي نحضر التيست هذايا. طون هارز نستدعاهم زملائكم من الانستيتوت دي لونغ. هو حسن تنجم ملاك الجمعه الجايه تجيب في يدها واحد من زملائنا من السونتر دو لونغ ولا من الاليونس فرونسيز باش ينجم يحكي مش باش يعمل لي تيست. تعرف احنا نحكيو بالعربي. دونك هذه ان شاء الله من بعد شويه الجمعه الجايه. دونك ملاك تحكي لكم على التيست دو لونغ. بقاو معنا من الاول الحلقه وانا نعاود لكم في نمره 13078 شنو حكايه الشيفر هذايا. لو شيفر كامبوس 13078 ماهوش مصروف بجا اللي معانا اليوم في الاخراج يوميا. فرحان برشا اللي انت معانا اليوم في الكوتي تكنيك. سي حسني 13078 غلطه تلقاوهم كان نمشي نعدي تيست تاع الفرنسيه. شنو حكايه الرقم هذايا يعني
رقم كبير جدا كي نقولوا انه هذا هو عدد الطلبه التوانسه اللي انسكري سنه 2020 في الجامعات الفرنسيه بمختلف الدرجات والتخصصات، يعني من اللي يقراوا من العام الاول للدكتوراه. رقم مهول جدا. مهول جدا surtout en rapport حسان مع le nombre d'étudiants en rapport avec le ratio population تونسية. والرقم هذا nous place comme première nationalité étrangère في étudiante في فرنسا. donc 13078 هذم 2020 هذا الرقم تاع 2020 هما التوانسه اللي عندهم لو ستاتيو اتيديون في فرنسا. لو ستاتيو لانه هما حسن تعرف لو ستاتيو اون فوا كملت قرايتك في فرنسا عندك يتنحى لك ستاتيو وعندك لا بوسيبيليتي كيما سمعنا التيمونياج قبيله نتاع مادموزيل أنس ظهر لي اللي اليوم تخدم في فرنسا لانه الطالب التونسي اون فوا خذ شهاده عنده la possibilité à travers حاجه نسميوها l'autorisation provisoire de séjour يلوج على عقد عمل في الدومين نتاع في الاختصاص نتاعو. واضح. دونك خلينا نفهم انه من اول حلقه قلنا لكم 4000 تقريبا فيزا يتعطى، دونك ال 4000 هذوكم راهم فما شكون كيفهم مثال 4000 كملوا قرايتهم ولا دكتوراه نتاعهم ولا الماستر في فرنسا وتعوضوا العام اللي من بعد بنشيفغ اقل او اكثر شويه. يعطيك الصحه سي حسني، شكرا ليك. كان فما حاجات بالطبيعه نمر التليفون على ذمتكم من الاسابيع القادمه في الو اف ام سبيسيال راديو كومبوس، نعطيكم المجال باش تسالوا ضيوفنا والخبراء اللي باش يكونوا حاضرين معنا اسبوعيا لي كوتش باش تسالوهم في اللايف. عندكم شيء اسئله ما احنا بعد البوب نهزوكم النابل نحكيو على الغرفة الفتية الاقتصادية في نابل، برشا خدمات قدمها للطلبة. بقاو معنا جوست بعد البوب ديما على اي اف ام احلى راديو. سبيسيال راديو كومبوس كل نهار الجمعة ماضي 3 ل 4 على اي اف ام احلى راديو افيك نو بارتنير ستوديون كومبوس فرانس تونيزي. مرحبا بكم ثنيتكم نحو الدراسة الجامعية، نحو الشهادة تخليكم تضمنوا مستقبلكم. نحكيو زادة على لي ساكسس ستوري. انت زادة كانك طالب توقع تقرا في فرنسا تحب تحكي لنا حكايتك ولا تبعث لنا فيديو من البلاصة اللي انت تقرا فيها، نستناوكم على الباج نتاعنا باج الو اف ام، ابعثوا لنا لي فيديو نتاعكم حكاياتكم ودخلوا معنا كل جمعه ناخذوا حكايه والا زوز مع عند لي ستوديون تاعنا في الخارج، نقربوا لكم وين ما كنتوا انتم في اقرب بلاصه ولا ابعد بلاصه نحكيو عليكم. وزاد عندنا طلع شباك هكايا صغير نحلوه كل جمعه على الحياه راهي في الجامعه في الكامبوس. ومن هنا جاي الاسم نتاع البرنامج نتاعنا، ماهيش بركه قرايه، فما ديزاكتيفيتي وفما انشطه وفما جمعيات يعملوا 66 كيف جوستومون. خلينا نستقبلوا ضيفنا اليوم يحضر معنا من نابل، خير الدين درمون ريسبونسابل كوميونيكاسيون في الغرفه الفتيه الاقتصاديه بنابل. عسلامه خير الدين. عسلامه مرحبا. تعرف عندكم تنافس مباشر مع كومبوس فرانس تونيزي، مدام حسني حذانا مدام سي حسني حذانا، تعرف اي اطار؟ ربي يستر ربي يستر. سي حسني عندكم نشاط ما نجمش نقول لك بسلامه قبل ما تقول لنا عليه. دونك سمعتوا لابيل نتاع البنك دو سون في تونس. دونك عندنا بنك الدم في تونس في الجهات الكل سواء في العاصمه ولا في الجهات اون بينوري، ما عادش فما دم للعباد اللي باش تعمل عمليات او للعباد اللي محتاجه ترانسفيزيون. دونك كومبوس فرانس تونيزي عامل كومباني نتاع تبرع بالدم. وقتاش نجموا نجيو احنا التوانسه اللي نسمعوا توا ولا بطبيعه الحال؟ اي دايوغ جون بروفيت بور باسي ان ابيل حسان نهار الاثنين الجاي il y aura une campagne don du sang à l'Institut français de Tunisie. هذه بالنسبة لنا فرصة باش نجموا كيف نعاونوا بنك الدم parce que nous sommes également sensibles les questions هذم et on essaie de profiter من الباساج نتاعنا اليوم معاكم pour faire cet appel. هي مبادرة à l'initiative نتاع Campus France ونتاع l'Institut français de Tunisie. donc مرحبا بالناس اللي تحب تعمل un don du sang تتبرع بالدم avec un protocole sanitaire respecté. بروتوكول صحي ديما. يعطيك الصحة. شكرا ليك سي حسني الدخلاوي مدير كومبوس فرانس تونيزي. ان شاء الله الاسابيع القادمه نعطيكم اكثر تفاصيل. عسلامة سي مرحبا نورتنا جي سي اي. تعبتكم شويه الكورونا، ضعفتكم في الخدمه، تخدموا ديستانس، كيفاش عملتوا في الايامات هذيا؟ لانه حتى العباد اللي تبع يقول لك المجتمع المدني يخدم برشا في البارتي الاولى نتاع الكورونا، جات البارتي الثانيه وتعبتوا شويه. والله ساعة مرحبا، ميرسي بور لانفيتاسيون.
باهي جو ريبون على حكايه انه الكورونا تعبتنا ولا لا. الحق نتاع ربي احنا كوم لا جون شامبر اوني تري اكتيف معناها في وسط الجمعيات نتاع المجتمع المدني. نشطنا بالكدا في البريود الاولى نتاع الكورونا ونشطنا حتى في البريود الثانيه. بون البريود الثانيه جاتنا صعيبه ناس الكل سواء ادارات سواء جمعيات سواء حتى العباد صعبت عليهم الحكايه كمان بريسك عام تو نعانيو من الكورونا. ان شاء الله شده وتزول. En fait, là, on a profité في الجون شامبر. عملنا لي فورماسيون نتاعنا اون ليني وكثرنا منهم. عملنا اكثر بلانيفيكاسيون للبروغراماسيون نتاع لي زاني اللي جايين. علمتنا الكورونا كيفاش نحضروا رواحنا بور دي كات فورس ماجور كيما هكا. دونك تنجم تقول حاجه هي بون ماهيش باهيه بيان سور مرض وكل مي حاجه باهيه لان احنا تعلمنا منها برشا. فوالا أقلمنا. حضور الطلبة الحظ نتاعهم في جي سي اي اون جينيرال وسبيسيالمون في نابل عندهم حضور ولا اللي كمل قرايته باك يفصح عليكم ولا كيفاش تعملوا بالضبط خير دي؟ باهي ساعة ماذا بيا كان نعرف شوية بجون شامبر باش نحطوا الأمور في إطارها. جون شامبر ساعة لي ممبر نتاعها اون لاج انتر 18 و 40 ans. تقول لي قبل ال 18 شي يعملوا وبعد ال 40 شي يعملوا. قبل ال 18 عندنا ان بروغرام تاع جي سي جونيور اللي هو انتر 14 و 18 ans باش ندخلوا لي ستوديون اللي هما في الليسي بلوتو كوليج ليسي في الحياة نتاع الجمعيات. بعد ال 40 ans لي ممبر اللي عندنا وفاتوا ال 40 ans يوليوا اسمهم دي سيناتور اللي هما الشيوخ نتاعنا ونحترمهم. قداش الشيخ عمره 40 سنه شيخ معكم الشيخ اليوم شخصيا اون فيت وي على خاطر اسمها لا جون شامبر انترناسيونال وديجا الميسيون نتاعنا سي اوفرير دي اوبورتونيتي او جون بور كريي لو شانجمون بوزيتيف. دونك 18 entre 18 et 40 ans فما لي جون اللي مازالوا في الليسي مازالوا كيف دخلوا في الفاكولتي اتسيتيرا. دونك وي عندنا حضور كبير نتاع الطلبه سورتو في العوام الاخرى. كانوا قبل الجي سي سي معناها لي ممبر كلهم من 25 سنه الفوق. تو لا حتى البيرو ناسيونال معناها ما نحكيش كان على جي سي نابل. احنا جي سي نابل تو الموين داج نتاعنا 24 25 ans في البيرو اكزيكوتيف. في البيرو ناسيونال زاد كيف انا توجور دي جون اللي مازالوا كي كانوا دي ستوديون ولا يسون دي ستوديون ودخلوا معنا ويسون اكتيف تري اكتيف. تعملوا لهم حاجات خاصه بهم سورتو في اون بلوس نابل دوفيان ان نوب يونيفرسيتير يعني قاعده تكثر فيها سواء لي زيكول سواء بريفي سواء ايتاتيك. دونك قاعدين يقبلوا عليها اكثر الطلبه في السنوات الاخرى. وي دايوغ عندنا برشا دي ممبر في جي سي نابل تحديدا اللي جاوا من بلايص اخرين مثلا من صفاقس من توزر من بون نسيت شنو الجهات اللي جاوا منهم لي ممبر نتاعنا. مي عندنا عباد جاوا يسون دي ستوديون تاو في نابل جاوا من الجهات هذوما ودخلوا معنا في جي سي نابل ضيوف كما قال وزير الدفاع. لا ماهمش ضيوف بالطبيعه احنا وني ان ريزو احنا نخدموا مع بعضنا معناها دونك ماهمش ضيوف لا ولاد الدار. كلمه تتقال للجماعه هذه. دونك برشا خدمه على البيئه برشا خدمه على افريقيا. دونك كي نشوف لي بروجي حاجه تعمل 66 كيف مع نحب انا لي جون اللي عينهم كبيره اللي ما يغزرش فقط جوست للحومه نتاعو ولا المدينه لا بالحق. ومهما يكون ومهما يصير في البلاد ديما جاي ليسبوار باسكو فما لي جون هذوما. تو افي وي ان فيت احنا في البروغراماسيون نتاعنا خلينا نحكيو شويه دي ديتاي كيفاش نعملوا بروغرام نتاع لي زيفينمون ولا لي بروجي نتاعنا نتاع العام اللي جاي. نشوفوا لي او دي دي لي اوبجيكتيف دو ديفلوبمون دورابل اللي هما دي اوبجيكتيف حطتهم الامم المتحده اون 2015 باش نخدموا عليهم حتى في 2030. لي اوبجيكتيف هذوما كي فيز ان موند ميور. Déjà, tu as un projet qui s'intègre sous le cadre de deux des ODD. Donc, comme je l'ai dit, nous parlons de l'économie, nous parlons de l'éducation. D'ailleurs, le projet que je vais parler de l'éducation. Le projet est Sidi Madrasti. Madrasti, c'est un projet que nous allons faire, Inch'Allah, en mois de juillet.
on a estimé la période نتاع الخدمه نتاعو pour 5 mois. البروجي هذا باش ناخذوا اون ايكول باش نبداو بيه باش ناخذوا اون ايكول بريمير في نابل باش نعاودوا نعملوا لها غير اميناجمون باش نصفوها نشوفوا واش ناقص اش زايد اش فما ما فماش دونك بعد هو في 4 étapes. Première étape réaménagement. La deuxième étape la numérisation نتاع l'archive كيما كنا نحكيو تو برشا طلبه يلقاو ان بروبليم باش يلقى البولتان دو نوت نتاعو ولا دونك l'archive هذا يردوه نيميريزي كيكا يوليو العباد الكل عندهم اكسي سي فاسيل معناها جوست اون تاب كيلكو مو اي اون تروف الحاجه اللي حاجتنا بها. التروازيام فاز هي انه نعرفوا نعملوا انفورماسيون ان فيت لي انسينيون كل ما هو معناها enseignement à distance enseignement informatisé etc. دونك خاطر البيريود هذه لقينا برشا اساتذه وطلبه ما همش فاميلي افيك لوتي انفورماتيك دونك حاجه جديده ولقينا دي ديفيكولتي من الاول. الفاز الرابعه اللي هي انا بالنسبه لي لا بلوز امبورطونت باش نعرفوا باش نعملوا petite formation un encadrement les jeunes هذوما التلامذه على l'esprit entrepreneurial et le domaine de l'entrepreneuriat. Donc من الصغر يعملوا دي ميني بروجي يتعلموا واش معناها بلانيفيكاسيون يتعلم ينظم مخه الصغير. Et voilà. شكرا لك يعطيك الصحة خير الدين درمول ريسبونسابل كوميونيكاسيون في جون شومبر ايكونوميك نابل بالحظ والتوفيق. الفضاء مفتوح لكم انتم لي اسوسياسيون لي كلوب اللي في اليونيفرسيتي بعثونا على الباج فيسبوك الو اي اف ام ولا باج فيسبوك اي اف ام احكيوا لنا وجاوا حذينا كل جمعه نعطيكم الفرصه باش تعرفوا بالانشطه نتاعكم وانتم زاد اذا انتم دي ستوديون توانسه في الخارج ناجحين والا حتى متقلقين ميسالش نجموا ندخلوكم ونعاونوا لكم ونوصلوا صوتكم الجمعه الجايه ملاك من ستوديون تحكي لنا عليه تفهمنا تيست دو لونغ كيفاش نجم نعاون روحي نعملوا اسي نعملوا تيست دو لونغ جمعه جايه في اللايف اش قولكم شكون يتبرع ان تيست اون لايف معناها شكون يتبرع عنك شو با بارتون انا يعطيك الصحه مالك شكرا لك نورتنا مالك استوديو مرحبا بك مالك بوزيري سي حسني دخلاوي مدير كامبوس فرانس تونيزي شكرا ليك دونك ذكركم الموعد الو اف ام سبيسيال راديو كامبوس كل نهار الجمعه من ماضي 3 ل4 مع استوديو كامبوس فرانس تونيزي كل الثنايا تتسهل بقدره ربي تحياتنا لكل العائلات اللي قاعدين يتعبوا باش يوصلوا صغيراتهم وكل الناس اللي قاعده تحلم توجور اسبوار فما ديما وفما ديما فرصه الغدوه خير في تونس. انا فرحان برشا اللي رجعت نلتقي معاكم على اي اف ام زاده سو دون رونديفو الجمعه الجايه بعد شويه الميتيو ومن بعد الاخبار ومن بعد محمد الخماسي رافقكم في الدوامه ويا مرحبا. شكرا اسامه شكرا باجا شكرا للناس الكل. انا حسن بالوعر نسلم عليكم تلقاو ان شاء الله الجمعه الجايه باي باي.